بريفابريكاسيون. يعني بريفابريكاسيون سي دير يلاه تتفابريكي في لي زيليمون ديال لو باك، يعني سانتراج ديال لي فيرول، غنقطع باغ اكزومبل وغنشونفريني مثلا لو طول دو فون، بحال لا طول ديال لو طوا ما تيدار عليها والو، ما تتشونفرينا ما حتى شي حاجه. لي سانتراج ديال لي كورنير دو ريف وداكشي، القطيع باغ اكزومبل ديكوباج ديال المارجينال. فوالا دونك بالنسبه للاسامبلاج كنقول فوالا شنو هما لي زور، هذا لا ميم شوز. دونك كنمشي لو نومبر ديال لي بيرسون افيكتي في ديك لي طاش، لو طو اورير، لو نومبر ديال لي زور فهمتيني. وهنا لو طو اورير هذا جينيرالمون تيكون لو طو اورير ديال لا سوسيتي، تي فاري اونتر 45 40 70 100. دونك شاك سوسيتي على حسب لي شارج ديالها كيكون عندها هاد لو طو كوريسبوندون. دونك ملي ساليت من لاسامبلاج كدوز ليكيب ديال لي سودور. دونك لي سودور شحال عندي ديال لي سودور، شحال ديال السوايع يقضيو، لو طو ديالهم جينيرالمون كيكون طالع. بحال لي سودور تيكون كثار، تيكون فهمتيني باغ اكزومبل بحال دابا الفينيسيون تنقول لو طرافو في الاخر، طرافو د فينيسيون مثلا هذا كنخرج ان بيتش. دونك لا مولتيبليكاسيون ديال هدف وهدف وهذا كتخرج لي ان توتال ديال كيخرج لي ان بودجي ديال لا فابريكاسيون اللي هو البيرسونيل. اي بيان سور هنايا عندي الكونسومابل. هنا الكونسومابل في الكالكول ديالهم يسوفي انني نقول شحال ديال لي باغيت وديال لي ديسك اللي غنشري واللي غادي نخسرهم على داك لو بروجي. دونك تو سامبلومون كتقول انني غنخسر لي غون على داك البروجي، غنخسر لو غاز مثلا كو سوا سي او 2 ولا سي با لو شاليمو باش نقطع شي حاجه بور لو شونفريناج. دونك تو سكي كونسومابل داخل فيه لي ديسك ديال القطيع، لي ديسك ديال الحكان، داخل فيه باغ اكزومبل كونسومابل، داخل فيه مثلا تقدر تدخل حتى لي غون مثلا رغم انهم كيكونوا جينيرالمون امبيتي في لي فري جينيرو، مي تقدر تدخل اللي بغيتي. ولو غاز بيان سور لي غاز سي او 2 كذا هذا الا استعملتي مثلا بحال سومي اوتوماتيك راه كنهضر على دي بوبين، استعملتي هذا كنهضر على الباكيت سوديور لارك كنهضر على الباكيت. دونك هنا كونسومابل دونك تو سكي كونسومابل على البروش. دونك هنا التريتمون دو سيرفاس، التريتمون دو سيرفاس هنايا اون بارل دو سابلاج. دونك غادي تشد داك الباك ملي غتساليه غتفابريكي كيما عندك كله في لاتولي، غتمشي تدا غادي تدخل ليه الناس يديروا ليه لو سابلاج على الانتيريور و د ليكستيريور. دونك لو سابلاج كتقول شنو هما جينيرالمون لو سابلاج تيلعب في ديك درهم 25 درهم ونص تقريبا. غتقول فيها لي زور ديال الناس ديال ليكيب اللي غدير لو سابلاج، فيها لا ماتيير اللي هي الرمله الصابل اللي غتشري. دونك غتقام عليك انك شريتيها من عند الفورنيسور جبتيها، غادي تفالوريزيها في الغربال وكذا قبل ما تدخلها للصابلوز، وداخل فيها بيان سور ان بري لوكاتيف ديال الصابلوز، وداخل فيها بيان سور كونسوماسيون ديال لير كومبريمي اللي هو سو فورم دو كومبريسور. وهنا كنشوف شنو عندي هنايا، واش عندي غير صابلاج اي بانتور. كنشوف بحال دابا هنا بانتور نقدر نفرقها ولا ندير ان بري واحد. هنا لا بانتور جينيرالمون هاد البري ما كاينش، كنديرو 3 درهم. فوالا بالنسبه لي باك راه كتمشي حتى 3 5 حتى 4 درهم او كيلو. ولا نقدر انايا في عوض ما ندير هاد لو كالكول نترانسفورمي هادشي سو فورم دو متر كاري. غنقول مثلا بانني غنفابريكي بواحد 250 300 ولا 350 ولا 400 درهم او متر كاري، ونشوف لو صابلاج حتى هو الكالكول ديالو وندير لو راسيو بارابور متر كاري ونحط لي بيجي ديال هذا لو فواياج ولا لو ترونسبور. لو ترونسبور كتشوف لو نومبر ديال لو فواياج اللي عندك، كتقول مثلا عندي هاد لو باك مثلا ديال 9 باغ 6 غادي نفابريكي كله في لاتولي. فوالا عرفت شحال غيتقام عليا الا ديتو في فواياج اي كومبري لي زاكسيسوار ديالو دو فواياج غنحسبهم بالقد والقد سي با 6000 7000 ولا ما عرفتش ولا 5000 درهم مثلا باش يمشي لواحد البلاصه هذا. ولا كنقول بانني غنفابريكي غندير اون فابريكاسيون موتي غنبري فابريكي ونسانتري وندير كلشي في لاتولي، وفي لو شونتي غنصيفط لي فيرول لي زيليمون غيركبوا هذا. دونك غنحتاج بليس دو فواياج. كنكالكولي بيان سور هذاك لو نومبر ديال لو فواياج ديال لو نومبر ديال لو ترونسبور ديال لي فيرول ديال لي طول دو فون ديال كذا كذا داكور. فقط بالنسبه لو مونتاج حتى هو لا ميم شوز. دونك كما قلنا دابا في حالتي الا كنت غنفابريكي الباك كله في لاتولي دونك غيكون عندي جوست اون غرو ولا دو غرو سي با. الا مشى الباك فيرتيكال غتهزو بلي زوغاي دو لوفاج تحطو غتحتاج له اون غرو كبيره سي با 160 ولا 200. في حالة ما اذا
كان غيمشي الباك ناعس على دي بيرسو. دونك خصني ندورو سيغ سيت وعاد نحطو على الطول دو فون ديالو. خصني قروه ديال 60 وقروه كبيره 160 ولا 200 ما عرفتش على حساب لي زاباك على حساب ديمونسيونمون ديال هذا. دونك هنا راه كنهضر على لي زاباك كنهضر على الفيريفيكاسيون ديال لاباك ديال لا غرو فوالا. ولا كاين السيناريو اللي بقى هو اللي قلنا بحال الا كنتي غتفابريكي مواتشي سانتري لي فيرول وتقاد تو سكي طولغي ديالك تو سكي بري فابريكاسيون فلاتولي ودير لا فابريكاسيون فينال عندك في لو سيت. يعني تحط الطول دو فون تسوديها عاد تحط لي فيرول اكيغي هذا وتم غادي طالع بشويه. دونك هنا كتقول خصك تشيفري في لا بارتي مونتاج كي داخل عندك لا مان دوفر ولا ميم شوز كونسومابل عندك كيدخلوا لي كونسومابل عندك في المونتاج. كيدخل عندك لي فواتير سيرفيس فواتير دو ترونسبور كيدخل عندك تو سكي عنده علاقه بلا مان دوفر وبلي زونجان اللي غتدفعهم لو شونتي باش دير هذاك لو طرافاي. دونك كتحسب كلشي. الا ما عندكش لينيرجي ودرتي دي جروب الكتروجين كتدخل لا لوكاسيون ديال جروب الكتروجين بار موا اي كومبري لا كونسوماسيون ديال الغازوال. الا عندك مثلا مانيتو كتدخل مانيتو 1000 درهم للشهر باغ اكزومبل اي كومبري المازوت ديالها واحد 500 باغ موا مثلا ولا ميم تا فوار بلوس. الا مثلا عندك دي غرو باش دير المونتاج وهذا وتحط لي فيرول وكذا كذا باش جينيرالمون كتكون كروه شويه صغيره يعني باش تهز غير لي فيرول بوحده بوحده وهذا. ولكن غتاخذ لك لا ديوري طويله. كتقول مثلا عندي انغريد 60 عندي باغ موا كتسوى تقريبا واحد 40000 ولا 45000 ولا 50000 باغ موا كتحسبها على حساب لو ديوري. يعني هنا حتى هنا عاوتاني في هذا لوكا خاصك تحضر لو بلانين ديالك. كتقول مثلا هاد لوبيراسيون كو سوا فابريكاسيون فلاتولي ولا بري فابريكاسيون فلاتولي اي كومبري مونتاج فينال في لو سيت كدير خصك ضروري تكون عندك في دماغك ولا تحط ان بلانين. غتقول عندي غنبدا من هنا شنو غندير شنو غنقطع شنو غندير شنو غنسبق شنو كذا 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 وكتدخل لي ريسورس كي فافي. دونك هنايا بيان سور الا عندك شي. دونك هضرنا على المونتاج صافي كنهضرنا على مان دوفر. مان دوفر دونك راه كنقولوا هو لو نومبر ديال لي بيرسون افيكتي لداك لو مونتاج بلوس شحال كنخلصهم. هنا غنخلصهم كثار لان مديبلاسين شونتيي عندهم باني ديالهم عندهم هذا. وكنقول شنو هما لي زونجان اللي عندي جروب الكتروجين ولا باغ اكزومبل كيما قلنا غروا مانيتو. غنحتاج ناصير نسيت ما هضرش على ناصير بور لاكسي لي طرافون اوتور فوالا. وهنا لوتياج سبيسيال هنايا بحال ما اذا كنت غادي نستعمل سيبا كنت غنستعمل دي فيران ولا كنت غنستعمل شي حاجه. دونك هنايا خصني ندخل هذاك لو مونطون ديال هذاك هذا. دونك دايوغ الطريقه ديال لي فيران جو بونس لي سبيسياليست ديال لي باك راه غادي يشوفوا الفيديو ديالها يهضروا عليها. كاين بيان سور داك لو برينسيپ اللي كتستعملوا ستروك وبرومينوكس ديال لي فيران هيدروليك. سي ان برينسيپ شنو هو اللي كونسيست انك تبدا لا فابريكاسيون ديالك من الفوق. يعني كتحط لا طول وكتحط الفيرول وكتدير وكدير سكون ابل لا ترانسلاسيون ديال هذاك لو باك باغ دي فيران من التحت للفوق وكذا تعلي في لو باك ديالك وفيغ ميزور كتجليسي لي فيرول ديالك وكتخلي الطول دو فون هي الاخرى. دايوغ نقدر ندير لكم فيديو ابار على هاد لا كونسيبسيون. دايوغ عندي دي دوني نقدر نديرهم لكم ونبارطاجي معكم لا دوكيومونطاسيون كونسيرن هذا. دونك في الاخر ملي كتخرج ان بري ديال هذاك لو باك دونك صافي سي بون ها انت وجدتي لو باك ديالك وداكشي صافي كدوز لوفر تكنيك. دونك لوفر تكنيك شنو كدير فيها لوفر تكنيك؟ دونك بريفمون فوالا. دونك في لوفر تكنيك ديالكم دونك كدير باغ اكزومبل فورنيتور فابريكاسيون. دونك كدير نتا اون بريزونطاسيون كدير مثلا هذا كتقول مثلا عندي فورنيتور فابريكاسيون ليفريزون دي زيليمون ديال الباك باغ اكزومبل وكتسبيسيفي بالضبط طريقه الفابريكاسيون ديالك وطريقه المونتاج ديالك باش لو كليون كيعرفك اش من بيست ولا اش من ميثودولوجي دو فابريكاسيون مشيتي لها. حيت لا ميثودولوجي ديال الفابريكاسيون ديال لي باك هي اللي il dépend principalement du calcul. الا فابريكتي الباك كله عنده ان بري. الا فابريكيتي بري فابريكيتي فلاتولي ديتي هذا دونك لو بري سافاري. ودايوغ هذه تقدر دير هذا ليكزيرسيس تحسب هذه تكومبار وتشوفوا لي موان شير هي اللي غت. دونك هنا كتجي كتهضر على الانتروداكسيون ديالك كتهضر شويه سبيسيفيكاسيون تكنيك كتهضر على البلان دو كونترول سيرتيفيكا دو ماتيير
le plan technique construit, qualification du soudeur, c'est des documents à donner par la suite. C'est le dossier constructeur. Les rattacher في الآخر on comme les rattacher le projet وغتخدم c'est le livrable ديال projet. PV de contrôle dimensionnel, photo de montage à blanc, PV de contrôle sillage. Donc هنا ما هضرناش على contrôle qualité. نسيت ما هضرتش على contrôle qualité, c'est très important في le chiffrage. Donc نسيت ما دخلتوش. هو انه ملي كتسالي لا فابريكاسيون كتشوف شنو لي ريسياج اللي عندك وشنو هما لي كونترول دو كاليتي اللي عندك راديو. يعني حنا عارفين انه في لا نورم اش كيقول لك 100% لي نو ديال لي صودور كيدير لهم لو راديو وكيدير 2% من لي كوردون الاخرين. هذه معروفه دايو راه لا نورم لا بي الكبيره لو دوكيومون انيسيال ديال لا نورم ديال لا بي 650 راه كيهضر على هادشي. داكو صافي هنا تنجي تنهضر على لا طولغي ديالي اون كيل كاليتي. هما كيما قلت لكم نقولها اس 235 لي او 24 اس ا 35 اس ا 516 غراد 70 ولا اس ا 240 غراد هذا ولا 316. هادو سي لي ديفيرونت ماتيير اللي داخلين في هاد لي باك اللي كنهضر عليهم في هاد لوفر. انا هذا سي ان اكزومبل. لي بروفيل شنو هما اللي كاينين ها لا ماتيير ديالهم سي او 28. لي بلاتفورم سي بريفوار ان طول الارم كاليتي اون ايبيسور 5 sur 7. هادي سي با كاليتي سي ايبيسور 5 sur 7. لي بريد ها هما اس ا 105 اي 316. les tubes تما تيكونوا en SA 106 اللي تيكونوا généralement en chudule. هذه سي لا ماتيير اللي عندها علاقه بلي شودول باسكو لي باك ديال لو سي بي جينيرالمون كيكون لا تويتري لي بيكاج ديالهم سي دي شودول 40 شودول 80. دونك على حساب لو طابلو حساب الكالكول اللي عندكم. دونك هنايا كتقول له بانه درت ديكوباج شونفرناج بيرساج مونتاج بلون دي ستركتور ميتاليك دي توا اسامبلاج دي بيس ميكانو سودي بيكاج شيز دونكراج اي شوفرون دو توا سوداج كونسومابل ديسك دخلته كونترول فيزيوال اي ديمونسيونيل كونترول سي ان دي 10% دو سياج 10% de radio dino bout à bout. هنايا berceau pour le transport des tôles de virole. هنا ندخل دي بيرسون كنشوف استراتيجيكمون واش نحسبهم ولا ما نحسبهمش. كيبقى ان ديسيزيون ديالك. لو ترونسبور فوالا نون ديشارجي اوسي بحال هاد لوكا ديال هاد لوفر. هنايا كيهضروا على انه ما كاينش مونتاج مي حنا في لوكا ديال الناس كاين لو مونتاج. دونك تقدر تزيد بيان سور هنايا déchargement sur site, engin nécessaire pour la réalisation de projet sur site, groupe électrogène, nacelle d'accès, grue, main d'œuvre nécessaire pour effectuer outillage spécial pour l'accès, que ce soit des vérins ou les حوايج اخرين. tout ce qui اللي درتي تهضر عليه ce qui est prévu bien sûr في لا ميثودولوجي د الخدمه راه كتبريسيزيها في لوفر. هنا لي زيكسكلو حنا دخلنا نقولوا ليتود ما عليناش ولا نقدروا كاع نحيدوا الا ما كناش كنديروا ليتود ديال لي زيبيسور فوالا. دونك هنايا ما داخلاش بانتير. حنا المهم هنايا ما غاديش نهضر على هذا الشيء ولكن جينيرالمون كتشوف شنو هما لي بوين اللي ما دخلتيش في لوفر ديالك اللي كتخليهم على شارج ديال لو كليون بحال كالوريفيجاج كواتشوطاج اجيتاتور في لابارتي ميكانيك دي زيليمون دو شوفاج تريتمون تيرميك مثلا دي سودور كيكونوا هادي اكزيجي بارفوا في دي زاباراي ديال لو سي بي سيرتو في لي زاباراي بريسيون هذا. مي في لوكا ديال لي باك ابي 650 قليله فاش كتطلب فوالا لي بريد لي تيست بور لي تيست وداكشي هادو كيتزادوا بياس دو ريشانج فوالا فورنيتور دو لا بولونغي. دونك هادي حتى هي اللي ما عندكش كدير لها اكسوي وهنايا كدير هاد. دونك فوالا ما غاديش ندخل بزاف في الديتاي. جو بونس درت واحد لا تورني رابيد على لا ميثودولوجي دو كالكول ديال لو باك y compris quelques données techniques على لو باك هذا. Donc je vous remercie pour votre attention. Je vous remercie pour l'intérêt donné à mes vidéos. À la prochaine, Inch'Allah, pour une nouvelle vidéo, Inch'Allah. Allah يعاونكم.